السلام عليكم خاوتي، مرحبا بكم عند LG ولاد موسى. اليوم جينا باش نحكو لكم على 10 كيلو وطلع على لا ماشينه لافي دي كيلو ادمي. عندنا في دي كيلو ادمي عندنا 4 موديل. اليوم جينا باش نوضحوا الفرق بين الربع ماشينات هادو، كيما نمدوا السومه والقياس تاع كل ماشينه، باش المشتري قبل ما يشري يكون عنده ديجا فكره قبل ما يجي للحانوت. احنا القناه هذه جديده وان شاء الله حبابنا يابونيو فيها باش ان شاء الله كل سمانه يوصلكم جديد. خاوتي نبداو بالماشينه دي كيلو يدمي. دي كيلو يدمي هذه نبداو بلا بلونش. لا بلونش هذه واش فيها لي زوبسيون خاوتي؟ الحاجه الاولى، هاد الماشينه فيها لو سيكل فابور، حب يقول كيما لي 4 ماشين الاخرين. الحاجه الدوزيام، هاد الماشينه فيها لي تراسيلونس، مام كي تغسل في الليل ما يسمع حتى واحد. هاد الماشينه خاوتي تغسل الكوات وفيها لافاج رابي تاعها 30 مينوت. ليكونومي دينرجي خاوتي موان 40%. فيها خاوتي تغسل بلانطونس، فيها الرينزاج بلوس للحوايج الكحوله، فيها البري لافاج الحوايج اللي يكونوا مسخين بزاف تقدر تيتيليزي البري لافاج وتزيد هنايا الصابون. هنا تحط الصابون برينسيبال، هنا على جال البري لافاج. عندنا فيها الفان ديفيري، كي تحب الماشينه نتاعك هذه تكمل على 3 ولا تكمل على 4 تقدر ترقليها باش تكمل. كيما فيها الويفي وتقدر ديماريها ا ديستونس. الماشينه هذه فيها 10 سنين غارونتي. كيما نحكوا على القياس، الماشينه هذه فيها لا لارجور تاعها، العرض نتاعها 60 سنتيمتر 60 سنتيم، لا بروفوندور العمق نتاعها 55 سنتيم، العلو نتاعها 84.5. الماشينه هذه دور سيلونسيو بزاف، كي تكون الدور راك ما تسمعهاش. وشنو لو بري تاعها تاني خاوتي 6 ملايين و990 التوصيل مجاني لكل من بومرداس الجزائر والبليده. كيما عندنا لا ماشينه لافي دي كيلو يدمي لا غريز هذه، كاين بزاف اللي يحوسوا على لا كولور. نذكروا ليكونومي دينرجي تاع لا ماشين موان 40%. لا غريز ولا بلونش هذه موان 40%. الماشينه اقتصاديه جدا. واش عندنا فيها لا غريز؟ لا غريز سي لي ميم اوبسيون اللي كاينه في لا بلونش. هاد لا غريز فيها لو سيكل فابور، فيها لونتي الرجيك تغسل بلا فابور، فيها تغسل لا كوات، فيها لولترا سيلونس، وفيها ديزون د غارونتي. الماشينه هذه تمشي بالويفي، تقدر تاكتيفي فيها الويفي، فيها الفان ديفيري، فيها البري لافاج، فيها الرينزاج بليس، فيها الانتونسيف. هذه الماشينه تقدر تفيريها دراري صغار كيما الاخرى تاني، تتعبز على لي دو بوطون هادو تقدر تفيريها، تكتب لك سي ال حب يقول راهي كادنيه باش دراري صغار ما يخلطوش فيها. فيها 10 سنين غارونتي هذه الماشينه، والتوصيل مجاني. المقر تاع المحل نذكروا جاي في ولاد موسى امام الدرك الوطني. اللي يجي لهنايا يعيط لنا في الرقم اللي يظهر في الشاشه، وان شاء الله حتى اذا ما عرفش البلاصه نوروا له مليح. نروحوا لا ماشين لافي تروازيام موديل، وهي 10 كيلو ورطل افيك تيربو واش. التيربو واش هذا يسقسوا عليه الناس، سي كوا لو تيربو واش؟ هاد الماشينه زادوا لها تيربو واش باش تزرب، اوليو الغسله تاعك تكون في ساعه وزياده. تيربو واش اون 39 مينوت تغسل لك الماشينه وتكمل. نذكروا الفرق ما بين هاد لا ماشين اللي قبلها. لا ماشين هذه ليكونومي دينرجي موان 50%، حب يقول اقتصاديه اكثر من اللي سبقتها. فيها للتراسيلونس، فيها لونتي الرجيك تغسل لاكوات ولافاج رابيد نتاعها 14 مينوت. الماشينه هذه تغسل بلا فابور، اي انديكي في الطابلو هذا الديجيتال. فيها لا فابور، فيها ديفروازاج فابور، حب يقول حتى كي تحب تحدد حوايج يخرجوا لك الواجدين لك تحدد. فيها تيربو واش، فيها الرينزاج بلوس، فيها البري لافاج وفيها الانتونسيف، فيها الفان ديفيري وفيها الويفي، وفيها اجوتي دو لانج. حب يقول حتى كي تبدا تمشي تقدر تحبسها ديرها اجوتي دو لانج، تفتح لك تحط الحوايج لداخل. الماشينه هذه فيها 10 سنين غارونتي. لا كولور تاعها كيما راكم تشوفوا
جايه غري سوري، بون ماشي كيما الكري كلار اللي قبلها، لا كولور والديزاين تاعها شباب بزاف. التوصيل مجاني لكل من البليده الجزائر وبومرداس. مقر المحل في ولاد موسى مقابل الدرك الوطني، يعني ويظهر لكم الرقم في الشاشه، اتصلوا بنا نوروكم البلاصه. نروحوا للموديل الرابع تاع 10 كيلو ورطل اللي هي دو زون، فيها 10 كيلو ورطل، السيشاج تاعها 7 كيلو. الماشينه هذه نقدروا نقولوا هي توت اوبسيون تاع لي ماشين الاخرين، زايده عليهم في السيشاج. هاد الماشينه تقدر تغسل وتنشف، كي نقول لك تنشف ماشي تعصر، هذه تخرج لك الحوايج تجبدهم من الداخل، يا تلبسهم يا تطبقهم تحطهم في الخزانه، حبي يقول تخرج لك بري ابورتي. لا ماشينه لافي هذه فيها دي زون غارونتي، فيها تغسل لك الكوطون بلوس، فيها التيربو، فيها الميكس 40، فيها لونتي الرجيك ديفرواساج فابور. الماشينه هذه فيها لافاج رابيد 14 مينوت، فيها السيشاج وحده كيما فيها لافاج والسيشاج 7 كيلو. توصيل مجاني لكل من بليده بومرداس والجزائر. مقر المحل في ولاد موسى بولايه بومرداس مقابل الدرك الوطني. الصفحه هذه صفحتنا جديده، ماذا بكم تابونيو فيها باش كل سمانه ان شاء الله يكون جديد تحديث لي موديل، كي يدخلوا دي موديل جدد نحطوهم، والتحديث للاسعار. الماشينه الاولانيه هذه دير 8 ملايين و90 الف، والماشينه هذه دير 9 ملايين و390 الف. مرحبا بكم خاوتي في الجي ولاد موسى.